الله يضاعف هذا الاجر والثواب. يعني الله ترى خوش ادمي الله. اطبق اطبق على صفحة عمو، يقول الله خوش ادمي. سمعتي؟ الله خوش ادمي. انت سيد، يعني هسه انت بغير دولة وكافر قال لك اثبت لي الله موجود، تقول له الله، تقول له الله خوش ادمي. وبالمناسبة ترى انا مو جاي انطي بيك، الله الشاهد، عسى ما تمطر عليك مليارات، لان انت مو معصوم، واذا سيد مو معصوم. بس حبيبي العمامة لها هيبتها، مثل هذا الطالع لابس عمامة وراح يصور دعاية مال بطل زيت بالاسواق، ما تستحي؟ انا وياك هي نعمة الله، صحيح الزيت والتمن الشكر غير شيء، بس شنو له داعي البس عمامتي واروح اصور؟ البس مدني، انت سيد ما معصوم، عادي، بشر حالك حالنا، تفوقنا بالعلم ربما، بس انت من قلت له الله خوش ادمي لا مبين ما اصلا. ها؟ فالمقصد ان العمامة لها حوبتها، هي ترمز لرسول الله، عمامة العلم طبعا. البس مدني، روح صور، روح اخذ لك صورة ويا ابو الغذائية، ما ادري شو تحسون من تصورون دعايات باللبس مال العلم مال العمايم، ما ادري يخضر بطل الزيت يخضر، والله ما ادري. والله خوش ادمي، استريح اشرب شاي.